غصب عني والله. مش خيرت ماتت؟ عرفت. لا ما عرفتش. قلت لو عرفت كنت جيت. دمك برضه يا حبيبي. لا انت ما عرفتش. خيرت ماتت وانا مت بعدها، بس مش باري عليا. بس لو مت انا مش هقول عشان تفضل ما تعرفش، لان انا لو مت برضو وانت عرفت وما جيتش هزعل منك قوي واغضب عليك. انا مش عايز اموت وانا زعلان منك وغضبان عليك. انا عندي حجتي يا حاج. مفيش حجه يا حبيبي. طب ارضى عني وانا ارضي عندك. هيفرق في حاجه؟ هيفرق كتير. لا مش هيفرق. انت اللي صح واحنا اللي غلط. احنا اللي عايشين في ضلال ويمكن نكون كفار. ما تضحكش على روحك. رضاي وزعلي ما لهمش لازمه. ده انت ابويا ورضاك مهم قوي. انا كل اللي يهمني انك رجعت وجيت هنا. اللي يعملوا بقى ربنا انا راضي بيه. المهم انك هنا. عشان خاطري ارضى عني. والله يا ابني كنت محضر لك كلام كتير عايز اقوله لك. تذكر وقت ماشي. انا مش سمعتش منك. اقعد معايا شويه. معلش يا حبيبي. الظاهر ان صوتي اتنبح من كتر ما كنت بندع عليك والتلفزيون واطي. كنت بندع عليك بعزم فيا بس في سري. أقول يا رمز يرجع ربنا يهديك. يا رمز يرجع أمك عيانة. يا رمز يرجع رجليا وجعاني. يا رمز يرجع أختك وفاء مزعلاني. أخوك بيجي قليل. أمك ماتت. كنت بتسمع ولا بترد. ودلوقتي أنت رجعت. مش ده الكلام أقوله لك. الكلام خلص يا ابني. ربنا معاك. لله الامر من قبله من بعد. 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 واتش إت، ما تخليش حاجه تفوتك.